कपड़े पहनने की दुआ। अल्हम्दु लिल्लाहिल्लज़ी अल्हम्दु लिल्लाहिल्लज़ी कसानी कसानी हाज़ा الثوب هذا الثوب ورزقنيه ورزقنيه من غير حول من غير حول مني مني ولا قوة ولا قوة. الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير